السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين تي اس بي. المهم شكرا بزاف للتعليقات تاعكم الإيجابية وشكرا بزاف للناس اللي كيجيروا سبسكرايب. المهم باش ما نطول عليكم غندوزو ديريكت نهضروا شوية على الاستيماسيون. الوغ سي كوا ليستيماسيون؟ باغ اكزومبل عندنا اون ايشانتيون، بغينا ندوزو من داك الايشانتيون اللي عندنا لأون بوبولاسيون، بغينا نجينيراليزيو. الا بغيتي تجينيراليزي غتجينيراليزي باغ اون استيماسيون، ضروري غدوز من الايطاب تاع استيماسيون باش تجينيراليزي. يعني انت خدام سيغ اون ايشانتيون اللي صغيور باش تجينيراليزي على شي حاجه كبيره. مثلا خدامين حنا سيغ انايا ناخدو مراكش، ليشانتيون تاعنا هو مراكش، باش اوغمونتيو لا طاي يعني نجينيراليزيو على المغرب كله خصنا ندوزو باغ استيماسيون. الاستيماسيون اللي هي ممكن تكون الاستيماسيون ديالنا ممكن تكون صحيحه، يعني الاستيماسيون ديالنا شي حاجه صحيحه يعني فغي، ولا الاستيماسيون تاعنا تكون فو. الا كانت فغي غادي نسميوها الاستيماتور اي نون بيزي، ولا كانت فو الاستيماتور الي بيزي. صافي مزيان. باش كنعرفوا الاستيماتور واش بيزي ولا نون بيزي؟ كنعرفوه بلا لوا بيزيان. اش تيقول لك هاد لا لوا بيزيان؟ تيقول لك ان الاستيماتور يكون كيساوي البارامتر استيمي او لا الفالور استيمي. فهمتي؟ يعني اللوا بيزيان اش تيقول لك؟ تيقول لك الا بتكون عندنا اون استيماسيون لي فغي او لا الاستيماسيون لي سون بيزي بصفه عامه ماشي خاطئه، خص الاستيماتور يكون كيساوي البارامتر دو فالور انكوني، يعني كيساوي يعني لا فالور استيمي هي هذه تكون كتساوي الاستيماسيون. باغ اكزومبل لا مويان ديال مراكش ديال لا ريجيون دو مراكش تكون كتساوي لا مويان ديال المغرب كله، يعني لا مويان ديال ليشانتيون ديالنا يكون كيساوي لا مويان ديال البوبولاسيون كامله. هادشي باش كنعرفوا ان الا تحقق عندك هاد اللوا كتقول ان لا فالور الاستيماتور سون بيزي، يعني ماشي غلط. سون بيزي يعني ماشي غلط. الوغ باش بيان نفهمو مزيان غناخدو ان اكزامبل، ناخدو واحد ليكزامبل. مثلا البوبولاسيون ديالنا هي لو ماروك، وبغينا ندوزو من دي زيشونتيون اللي عندنا مثلا مراكش. البوبولاسيون ديالنا هي لو ماروك، لي شونتيون ديالنا عندنا مراكش، كازابلانكا، اكادير، اكسيتيرا. كل ريجيون من هادو غناخدو منها اون ايفيكتيف اللي خص يكون ايغال. مثلا غنشدو بافيكتيف اللي كي ايغال، مثلا غنشدو 30 30 يعني ليفيكتيف اف ليفيكتيف خصو يكون ايتيغال ا 30 في كل شيء. غتشد في مراكش اون ايفيكتيف كي ايغال ا 30، وفي كازابلانكا غتشد اون ايفيكتيف اخر كي 30، اكادير تا هو اون ايفيكتيف 30 اكسيتيرا. وانت غادي تدور على المدن كاملين، يعني ما خديتيش كاع الناس كلهم، خديتي غير 30 واحد، ولكن 30 واحد خديتيه من كل مدينه. باغ اكزومبل حنا مثلا بينا نبيعو لي ساشي تاع اتاي، مثلا بغينا نبيعو دي ساشي تاع اتاي وخصنا نعرفو نسبه الدخل الفردي في المغرب كامل، ولكن ما عندناش امكانيات باش نعرفو كل واحد في المغرب كله، يعني ندورو على كل واحد. من نقدروا نمشيو لكل مدينه ونشدو منها 30 واحد، باغ اكزومبل 30 ولا 40 ولا 50، المهم تقريبا يكونوا سوبيريور ا 30. نقدروا نشدو مثلا 30 واحد في مراكش، 30 واحد في كازابلانكا، 30 واحد في اكادير، 30 واحد في فاس، 30 واحد في مكناس، وكلهم هادو نشوفوا نسبه الدخل الفردي تاعهم ونديروا لو موين. يعني غتكون عندنا لو موين ديال مراكش، موين تاع كازابلانكا، موين تاع اكادير، اكسيتيرا. اوسي لا فاريونس ديال لي كارتيب ديال مراكش ولا فاريونس تاع مراكش، لي كارتيب في كازا والفاريونس في كازا، عاوتاني اكسيتيرا في اكادير وسير عليه. ابخي عاوتاني ممكن تعرف الفريكونس ديال دوك الناس، ليفيكتيف ديال داك ليفيكتيف ديالك، الفريكونس بالنسبه للدخل الفردي
في مراكش شحال، في كازابلانكا شحال، في اكادير شحال. المهم غيكونوا عندك دي بارامتر، ديال ليشونتيون. هادو هما دي بارامتر تاع ليشونتيون ديالنا. الوغ باش نجينيراليزيو على المغرب كله خصنا ندوزو با استيماسيون. غادي ندوزو با استيماسيون، يعني هنايا ندوزو با اون استيماسيون، نكتبوها هنايا واحد الاستيماسيون. ندوزو با اون استيماسيون باش نلقاو البارامتر ديال البوبولاسيون. مزيان، ندوزو با اون استيماسيون، من بعد غنلقاو البارامتر ديال البوبولاسيون. شنو هما هاد لي بارامتر تاع البوبولاسيون؟ بارامتر تاع البوبولاسيون هما المويان، يعني نسبة الدخل الفردي. بارامتر تاع البوبولاسيون نسبة الدخل الفردي، يعني المويان في المغرب، لي كارتيب مثلا، لو ميديان، لو مود اكسيتيرا. غنشوفو الاستيماسيون ديال المويان. حنا عندنا المويان في مراكش، المويان في كازابلانكا، المويان في اكادير، المويان في مكناس، فاس اكسيتيرا جوسكا ان، يعني تندور على المدن كاملين. يعني ليستيماسيون ديال المويان اش كتساوي لا سوم ديال هاد لي مويان كلهم مقسوم على ان. يعني شحال من مويان عندنا؟ 1 2 3 4 5 6، يعني ان. هاد ان هادي اللي هنا المويان كاملهم، لا سوم تاع هاد المويان كلهم سور ان، حيت عندنا ان اللي هي هادي. مزيان، دابا مفهوم. ابخي غنلقاو بانه هاد ليكواسيون هاد الفوق هذا لا سوم، هذا لا سوم ديال لو اكس اي ما هو الا واحد المويان مضروبه في ان نومبر كونستانت، يعني ال ريبيتي ان فوا، عباره عن مويان كتعاود ان فوا. غادي تلقى بانه هاد المويان ديالك، هاد لا سوم دو اكس اي هو عباره عن واحد الفالور كونستانت، ولي سيت اون فالور كونستانت، واحد الفالور كونستانت اللي كتعاود ان فوا. الوغ بما انها كتعاود ان فوا غنختزلو بان با ان، وغنلقاو بان لا فالور استيمي ولا لو موين استيمي اتيكال على موين دو لا بوبولاسيون. ها هي لا موين استيمي اتيكال على موين دو بوبولاسيون. الوغ هنا كنقولوا بما انه تحقق عندنا داك اللوا اللي هضرنا عليه في الاول ديال اللوا بيزيان، غنقولوا بان هاد ليستيماتور اون سون بيزي، يعني ما غلطش، صحيح، يعني ليستيماتور ديالنا صحيح. مزيان، رانا دابا حنا ملي عرفنا الاستيماسيون ديال المويان ساهله، صح هكا غتكون. رانا نشوفوا الاستيماسيون pour la variance. Estimation pour la variance 3 cas. اما تستيمي à partir de moyen estimé، يعني من هاد لا موين ديالنا، ولا à partir de fréquence estimée، ولا à partir de l'écart type. La variance aussi خصنا نديرو هنا واحد la variance لا à partir de la variance estimée. تقدر تعرفوا من لا موين كيفاش. بالنسبه لا باش تعرفوا الا عندك دي موين استيمي، عندك هادي غنملاو باش تراجم نرجعوا هادي هكا. عندك استيميتي الموين ديالك وخرجت لك انها هي الموين دو لا بوبولاسيون، بتخرج منها لا فاريانس. هو عباره عن لا فاريانس ديال لا بوبولاسيون سور ان. يعني هذه قاعده خصك تعرفها. الا بغيتي تستيمي لا فاريانس ا بارتير دو لا موين، هو لا فاريانس دو بوبولاسيون سور ان. هادشي خرجناه باغ ايكواسيون ماتيماتيك، يعني باغ ماتيماتيكمون كيخرج هادشي. المهم خصك انت تعرف القاعده ديريكت، حيت في ليكزامان ما غاديش يطلب منك لا ديمونستراسيون. بالنسبه للناس تاع اس 3 ما يطلبوش منهم الديمونستراسيون، يعني ديريكتومون كتحط ليه لا رولاسيون وكتحسب. بالنسبه لا بغيتي تيستيمي لا فاريانس ا بارتير دو لا فريكونس، هو عباره على الاستيماسيون ديال لا فاريانس ا بارتير دو فريكونس، هو بي فوا كيو. اشنو هي بي كيو؟ بي هو لا فريكونس ديال واحد الحاجه، وهذا هو الايطا كونترير ديالها. هاد كيو اشنو هي كيو هي 1 موان بي، يعني l'état contraire ديالها. Q est égal à 1 moins P. l'état contraire بحال مثلا هاجي غتلقى فيها مثلا اش غتكون 0 1
كيرا اوتوماتيكمون كيو غتكون 0.9. ليتا كونترير باغ اكزومبل كيفاش ليتا كونترير بحال مثلا هنا بيرسون كي مالاد وهنا لي بيرسون كي نو مالاد مزيان صافي مفهوم. يعني الا بغيتي تستيمي لا فاريونس ابارتير دو فريكونس كتطبق هاد ليكواسيون هادي بي فوا كيو سور ان بي فوا كيو سور ان. عقلوا معايا بي فوا كيو سور ان. الو لا بغينا نديرو الاستيماسيون ديال لا فاريونس ابارتير de la variance estimée. يعني عندك une variance estimée ça veut dire quoi؟ عندك la variance ديال l'échantillon وبغيتي la variance تاع la population tout simplement هي la variance ديال la population كتضربها في un facteur de correction. فهمتي؟ يعني عندنا la variance عندنا la variance ديال l'échantillon اللي هي هذه عندنا la variance ديال l'échantillon اللي هي هذه وبغينا la variance estimée ديال population بصفة عامة. la variance estimée à partir de variance يعني عندك la variance ديال l'échantillon ديالك غتشد هي la variance ديال les populations كتضربها في un facteur de correction. هذا تيتسمى له facteur de correction. علاش كنضربو في facteur de correction؟ باش يتحقق عندنا داك اللوا بيزيان. داك اللوا بيزيان يتحقق عندنا يعني تكون اش يقولوا لها تكون ليستيماتور يكون الي سون بيزي. ليستيماتور يكون سون بيزي يعني تكون عندك لا فالور ديالك صحيحه. الا ما ضربتيش في هاد الفاكتور دو كوريكسيون راه هذيك ليستيماتور ديال سميتها ديال لا فاريونس ماشي هو تاع لا بوبولاسيون. خاص ضروري ان فاكتور دو كوريكسيون. ولا بغيتي تاع لا بوبولاسيون غدوز هادي لهنايا غتولي لا فالور استيمي مضروبه في n sur n-1. كيفاش؟ بحال هكا غتطلع بحال هكا. يعني تقدر في شي تمرين كيعطيوها لك غتطلع بحال هكا غتكون لا فالور استيمي à partir يعني الاستيماسيون ديال لا فاريونس à partir de variance غتكون مضروبه في لو ان. يعني كنقلبوا غير الطرفين تاع المعادله موان زان وهنا اتيغال لا فاريونس ديال لا بوبولاسيون. بحال هكا غتكون. المهم حنا وصلنا هضرنا على الاستيماسيون يعني هادشي اللي كاين في الاستيماسيون. المهم غندوزو ديريكتومون نهضروا على لانترفال دو كونفيونس. بالنسبه للانترفال دو كونفيونس كاين عندنا دو كا في لانترفال دو كونفيونس. كاين عندنا لي يونيلاتيرال وكاين عندنا البيلاتيرال. ندوزو نشوفوا شنو هو البيلاتيرال هو واحد الانترفال اللي عنده دو بورن البورن سوبيريور والبورن انفيريور بجوجهم الانكلو يعني جامعين لينا لي فالور كي بوسيبل و لو فالور ابيرونت كاين في الاكستريميتي ديال دوك لي دو بورن بحيث ان دوك لي فالور ابيرونت كنسميوهم لي فاكتور ديرور او ليغور تيب. يعني هادوك هما ليغور اللي كاينين في الاكستريميتي ديال. مزيان كيفاش كيتكتب هاد لانترفال دو كونفيونس؟ لانترفال دو كونفيونس كيتكتب على شكل لا موين بلس او موان ليغور تيب. ليغور تيب هي زد 1 موان الفا سور 2 فوا لا فاريونس. مزيان نشدو ان اكزومبل. مثلا عندنا اكس يعني لا موين ديال شي حاجه هي 2 و ليغور تيب ديالها هو 1 الوغ كو لانترفال بيلاتيرال غيكون كيساوي 1 et 3 جدينا 2 وحسبنا par le signe négatif يعني 2 moins 1 est égal à 1 وجدينا 2 moins 3 plus 1 est égal 3. هادشي اللي كاين. المهم ندوزو لليونيلاتيرال. الانترفال يونيلاتيرال فيه جوج اما ادغوات ولا غوش على حسب واش لو بورن سوبيريور كاين ادغوات ولا لو بورن انفيريور كاين اغوش. بحالو حتى هو بحال البيلاتيرال هو كتحسب بسين واحد. بالنسبه للادغوات كنديرو هنا بوزيتيف نحسبو بلا بوزيتيف حيت ادغوات لو بورن ادغوات لو بورن سوبيريور. بالنسبه لاغوش لو بورن انفيريور كنديرو الموان.
الوغ كيفاش كتحسب هاد زيد ان موان الفا ولا زيد ان موان الفا سور دو؟ اما هادي ولا هادي كتحسب باغ لا طابل د لوا نورمال. يعني اولا اللي عطاوك في التمرين خاص يكون عندك اون لوا نورمال ا سون تري ريدويت، ضروري تحول لسون تري ريدويت باش تخدم بلا طابل. كتحسب على هاد الشكل هذا لا بروبابيليتي دو اكس كو اكس صغر من زد بحيث انه كيساوي هاد البروبابيليتي كتساوي ان موان الفا الا كنتي خدام سور لي اونيلاتيرال، و ان موان الفا سور دو الا كنتي خدام في لا بيلاتيرال. كتعطيك واحد اللعيبه، واحد الفالور اللي تقدر تحسبها، كتعطيك اون فالور، واحد الفالور اللي تقدر تحسبها في لا طابل ديال لوا نورمال. غتمشي تقلب على 0.95 في لا طابل ديال لوا نورمال، تقلب عليها يعني لي كا بوسيبل، يعني 0.95 0.01 كتقلب عليها وكتجمع، يعني كتشد دوك لي فالور اللي عندك كترجع، يعني بحال ماشي كي كتحسب نورمالمون، يعني غترجع بحال مثلا لقيتيها هنايا هذيك 0.95 كترجع كتهز لي فالور اللي كاينه هنا وكتزيد عليها لا فالور الاخرى اللي كاينه الفوق هنايا. هاد الفالور اللي كاينه هنا وهاد الفالور اللي كاينه هنا، مثلا هنا لقيتي هنا 1 وهنا لقيتي مثلا 0.02 هي 1.02 مثلا هي هادي هي زيد ان موان الفا. ابخي كضربها في لا فاريونس ديالك وصافي كيعطيك لانترفال اونيلاتيرال ولا لانترفال بيلاتيرال، اي على حسب ديك الفا الا بارتيجيتيها سور دو يعني في لي دو كوتي راه بيلاتيرال، لكن لا خليتيها ديريكتومون في اون كوتي يعني عندك هنايا والاخر في بليس انفيني ولا موان انفيني راه اونيلاتيرال. وما تنساوش لايك وسبسكرايب وشكرا لكم وشكرا للجميع. وكنعتذر على الصوت شويه، الصوت مقرقش، كنعتذر على الصوت وشكرا بزاف. المهم شكرا بزاف، بون كوراج.